أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. كنا نقرأ في كتاب الأذكار المنتخب من كلام سيد الأبرار، ونقرأ في كتاب الأذكار في صلوات مخصوصة، ونقرأ اليوم باب ما يقول إذا كثر المطر وخيف منه الضرر. يعني في باب ما يقول إذا كثر المطر وخيف منه الضرر، ومشي الإمام النووي بالترتيب المنطقي العقلي، فذكر الأول باب ما يقول إذا سمع الرعد، وبعد الرعد بيجي المطر، باب ما يقول إذا نزل المطر، بعد كده باب ما يقوله بعد نزول المطر، بعد كده باب ما يقول إذا كثر المطر وخيف منه الضرر. باب ما يقول إذا كثر المطر وخيف منه الضرر. روينا في صحيحي البخاري ومسلم عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: دخل رجل المسجد يوم الجمعة ورسول الله صلى الله تبارك وتعالى عليه وآله وسلم قائم يخطب، فقال: يا رسول الله، هلكت الأموال وانقطعت السبل، فادعوا الله يغثنا. فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه ثم قال: اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. قال أنس: والله ما نرى في السماء من سحاب ولا قزعة، وما بيننا وبين سلع، يعني الجبل المعروف بقرب المدينة، من بيت ولا دار. فطلعت من ورائه سحابة مثل الترس، فلما توسطت السماء انتشرت ثم أمطرت، فلا والله ما رأينا الشمس سبتا، أي أسبوعا كاملا يعني. ثم دخل رجل من ذلك الباب في الجمعة المقبلة ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يخطب، فقال: يا رسول الله، هلكت الأموال وانقطعت السبل، فادعوا الله أن يمسكها عنا. فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه ثم قال: اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم على الأكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. فانقلعت وخرجنا نمشي في الشمس. هذا لفظه فيهما، البخاري ومسلم، إلا أن في رواية البخاري: اللهم اسقنا بدل أغثنا. وما أكثر فوائده، وبالله التوفيق. أكثر فوائد هذا الحديث إذا المطر زاد، وهو أيضا يقال في إذا كان ينتظر من المطر، يعني أنه يعطل الطرق أو ما إلى ذلك، يعني بشرط أن الله عز وجل يصرف عنا سوءه وينلنا خيره. باب ما يقول إذا كثر المطر وخيف منه الضرر. روينا في صحيحي البخاري ومسلم عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: دخل رجل المسجد يوم الجمعة ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يخطب، كان على المنبر، فقال للرجل: يا رسول الله، هلكت الأموال وانقطعت السبل. إذن لما يكون في شيء ضروري يجوز أن أنا أكلم الإمام، بس مش اعتراضات، مش خلافات. شيء ضروري مثلا الناس في الشمس بتاعه وهو طول قوي، زي أئمة اليومين دول ساعة ونص ساعتين، والناس في الشمس والحر داخل، فهنقول له يعني يشير له خفف كده، إذا كان شيء في مصلحة عامة أو ما إلى ذلك، فيجوز مخاطبة الإمام وهو يخطب فيما فيه مصلحة عامة للمسلمين وخصوصا الحاضرين. فقال: يا رسول الله، هلكت الأموال وانقطعت السبل. هلكت الأموال أي أن الأنعام والدواب أصبحت لا تجد ما تأكلها، فتكاد تهلك أو تموت خلاص. وجميع الأموال بقى من الأطعمة وما إلى ذلك انعدمت نتيجة القحط وعدم إتيان المطر. وانقطعت السبل إن مش واجدين دواب تحملهم في طرقهم لضعف الدواب. فادعوا الله يغثنا. فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه ثم قال: اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. في رواية البخاري: اللهم اسقنا، كما سيأتي. قال أنس: والله وما نرى في السماء من سحاب ولا قزعة، أي ولا حتة سحابة صغيرة، فيش سحاب خالص، السماء صافية تماما. وما بيننا وبين سلع، جبل بالمدينة، الجبل المعروف بقرب المدينة، يعني الجبل المعروف بقرب المدينة،
من بيت ولا دار. سلع كده باين قدامنا ومفيش حاجة تستره عنا، يعني مفيش حاجة أكثر ارتفاعا من شرط إن أنا ما أشوفش جبل سلع. ها؟ وبعدين شايفين قمة الجبل، فطلعت من ورائه سحابة مثل الترس، ضخمة كده مستديرة، ومشيت، فضلت ماشية لغاية لما جت إيه من عند السلع كده من ورا الجبل لغاية لما توسطت فوق المدينة. فلما توسطت السماء أي سماء المدينة انتشرت، أخذ السحابة دي بعد ما هي كانت كتلة زي الترس كده ضخمة تتفرد على المدينة كده. فلما توسطت السماء انتشرت ثم أمطرت، أخذت تمطر. فلا والله وما رأينا الشمس سبتا أي أسبوع كامل لغاية الجمعة التالية بتمطر بصفة دايمة داخل المدينة وخارجها. ثم دخل رجل من ذلك الباب في الجمعة المقبلة ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يخطب. دخل من نفس الباب راجل فقال يا رسول الله هلكت الأموال وانقطعت السبل، نفس عبارته بتاعت الايه، حتى قالوا ان هذا الرجل هو نفس الرجل الذي اتى الاسبوع القادم السابق، يعني هلكت بقى الاموال ايه من كثرة الماء، وانقطعت السبل ان السبل ايه مش عارفين يمشوا فيها من كثرة الماء. فادعوا الله يمسكها او يمسكها عنا. فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه ثم قال اللهم حوالينا ولا علينا. وهذا ده الشاهد اللي هو ما يقول اذا كثر المطر او خشي منه الضرر، خلاص، او خيف منه الضرر. اللهم حوالينا يعني حوالينا ولا علينا ليس علينا، خلاص. اللهم على الآكام أي الأماكن المرتفعة، جمع أكمة وهو مرتفع من الأرض. والضراب أيضا مثل الآكام أماكن منابت الشجر. وبطون الأودية لأن الوادي يجتمع فيه الماء وبعد كده الناس تاخد الماء ده وتزرع منه أيضا، أو ينبت ما في بطون الأودية من من النبات. ومنابت الشجر اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. فانقلعت وخرجنا نمشي في الشمس. على بال ما صلى الجمعة سيدنا الرسول صلى الله عليه وسلم كان خلاص قطعت. في روايات تقول أن الرسول صلى الله عليه وسلم أخذ يشير إليها فيتقطع السحاب أو يتمزق السحاب كلما أشار إليه، حتى انكشفت عن المدينة كالجوبة، فأصبح تمطر خارج المدينة وداخل المدينة لا، كده زي شيء مدور. السحاب خارج اللي فوق المدينة انتهى بإيه؟ بأن الرسول صلى الله عليه وسلم أشار إليه فتمزق وتقطع فوق المدينة بالظبط، وبعد كده خارج المدينة ما زال المطر شغال خارج المدينة كما وردت الروايات بذلك، وقال ذلك الشراح. فانقلعت وخرجنا نمشي في الشمس، هذا لفظه فيهما، إلا أن في رواية البخاري اللهم اسقنا بدل أغثنا، وما أكثر فوائده أي هذا الحديث، وبالله التوفيق. نعم، ضراب هي جمع ذربة، والذربة يعني برضو زي ما تكون أماكن ينبت فيها الزرع، خلاص، زي بطون الأودية وزي منابت الشجر. والأكام أيضا بينبت عليها الزرع، العشب بتاع الأنعام وما إلى ذلك. باب أذكار صلاة التراويح. باب أذكار صلاة التراويح. اعلم أن صلاة التراويح سنة باتفاق العلماء، وهي 20 ركعة يسلم من كل ركعتين. في الأول الباب السابق فيه أي أسئلة؟ كله تمام كده؟ طيب عشان نبتدي باب أذكار صلاة التراويح. قال اعلم أن صلاة التراويح سنة باتفاق العلماء، وهي 20 ركعة أيضا بالاتفاق عند الأئمة الأربعة. 20 ركعة عند الأئمة الأربعة، ما حدش من الأربعة قال أقل من 20، فيتكلم عن الأكمل عنده. طيب يرد أن في قيام فيما يصلى بعد العشاء في رمضان صلوات كتير. في صلاة اسمها تهجد وهي ما كان بعد نوم، وفي قيام ليل وهو ما كان في الأول، وفي قيام رمضان اللي هو 20، وفي الوتر. فدول 4 صلوات تؤدى من النوافل بعد العشاء. فمنها قيام رمضان ده خاص برمضان، خلاص.
لكن مثلا العلماء قالوا ايه في حديث عن السيدة عائشة ده اشكل على العلماء، ولكن حله بسيط جدا. ما زاد رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان ولا في غيره عن 11 ركعة، اي من الوتر، ما اوترش باكتر من 11 ركعة. ولذلك ممكن اقول ايه نويت اصلي الوتر 11 ركعة، الله اكبر، واصلي 11 ركعة متصلات، واجب اجي قبل الركعة الاخيرة في العاشرة أجلس للتشهد الأوسط وأقوم أجيب 11 وإيه أجلس تشهد أخير وأسلم. لكن الوتر لا يزيد عن 11 قط. خلاص، ما يجوزش إن أنا أصلي الوتر 13 ركعة. خلاص، لكن 11 ممكن، 9 ممكن، 7 ممكن، 1 ممكن، 3 ممكن، بتكبيرة واحدة. فده معنى كلمة الوتر، صلاة خاصة بتتراوح من 1 ل 11. يبقى ده الوتر انتهينا منه. طيب ها 13 ركعة باعتبار سنة العشاء البعدية، العشاء البعدية. طيب في بقى قيام رمضان. أولا كان في عهد سيدنا عمر 20 ركعة. سمعت من بعض المشايخ الكبار الحفاظ، يعني جمعوا بين الحفظ والفقه، أن كأن سيدنا عمر عندما صلى النبي صلى الله عليه وسلم في بيته وخرج لهم 3 أيام، وبعد كده صلى بقية الشهر في بيته آخر رمضان أو رمضان قبل الأخير، فلما صلى في بيته كأنهم أحصوا تكبيراته في الركوع والسجود فوجدوها تحصل في مجموعها 20 ركعة. إن التكبيرات دي 20 ركعة، نجمعهم كده عدد التكبيرات يقول إيه دول يعملوا 20 ركعة، فقالوا إنها 20 ركعة. وسيدنا عمر فعلها، ولم ينكر أحد على سيدنا عمر لا العدد ولا اجتماع الناس عليها. خلي بالك ان اخر العهد من الرسول صلى الله عليه وسلم كان بيصلي في بيته التراويح. خلاص، ولكن سيدنا عمر جمع الناس عليه. دخل المسجد فوجد الرجل يصلي لنفسه والرجل يصلي معه الاخر والرجل يصلي معه الرهط، فجمعهم على امام واحد وجمع النساء على امام واحد وجعلهم يصلون 20 ركعة. خلاص، فدي فعل سيدنا عمر، عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عضوا عليها بالنواجذ. طب ده في صورتها مخالفة لحال النبي صلى الله عليه وسلم والحديث السيدة عائشة، أقول لك ده من حيث الصورة، لكن من حيث اندراجه تحت الأصول فقيام الليل مفتوح أصلا. يعني السيدة عائشة فهمت ذلك، ولذلك العلماء أولوا كلامها على الوتر، ما كانش بيزود الوتر عن 11 ركعة متصلة، وقالوا لأن في قيام ليل غير الوتر، وفي تهجد، وفي قيام رمضان، فدي أشياء مختلفة. يعني قيام رمضان عند الأئمة الأربعة 20 ركعة أي أكملوا. يعني أنت لو ما قمتش رمضان خالص يبقى تركت سنة. طب لو صليت ركعتين يبقى جبت إيه أدنى الكمال، 4 أكمل، 6 أكمل، 10 هكذا لغاية 20، ده أكمل الكمال في إيه في قيام رمضان. ممكن تجد في الحرمين الشريفين الآن يجي في العشر الأواخر يصلي 20 ركعة تراويح، وبعد ذلك يجي الساعة 1 يقيم الليل ب10 ركعات ووتر وشفع وتر 13 ركعة. إذا يبقى ده إيه اسمه تهجد غير قيام رمضان اللي هو 20. وممكن يصلي قيام رمضان وبعدين قيام ليل وبعدين تهجد وبعدين وتر. دي كلها صلوات مختلفة لها أحكام مختلفة، منها أن الوتر لا يزيد عن 11 ركعة. قيام رمضان له أيضا صفات خاصة ذكرها الشيخ في أول هذا الباب، باب أذكار صلاة التراويح. اعلم أن صلاة التراويح سنة باتفاق العلماء، والاجتماع عليها سنة، لأن هذا آخر العهد، لم يثبت بإسناد صحيح أو يمكن ضعيف أن حد أنكر على سيدنا عمر أنه جمع الناس عليه، وجمع النساء على أبي محذورة، وجمع الرجال على أبي بن كعب، ولم ينكر عليه أحد من الصحابة مطلقا. خلاص، وإنهم 20 ركعة لم ينكر أحد لا 20 ولا اجتماع الرجال على إمام واجتماع النساء على إمام، رغم من آخر العهد من النبي صلى الله عليه وسلم أنه صلاها في بيته منفردا. اعلم أن صلاة التراويح سنة باتفاق العلماء، وهي 20 ركعة أيضا عند الأئمة. لا، عشان أنا لا أفتري كما يفتري البعض، العلم علم بدقيق. الأئمة الأربعة على 20 ركعة، لكن ما أعرفش هل في خلاف عند أحد من الأئمة ولا لا، فأنا لا أنسب للأئمة الأربعة أنه إجماع أو اتفاق، إنما أقول الاتفاق بمعنى الاتفاق اصطلاح إيه عرف، اصطلاح عرفي غير الإجماع، إنه إيه أي جمهور العلماء، إن جمهور علماء الأئمة الأربعة بأتباعهم إنها 20 ركعة. يسلم من كل ركعتين،
خلاص. فإذا صلى 4 متصلات متعمدا لم تعتبر من التراويح، لأن شرط التراويح عند الشافعية أن يسلم من كل ركعتين. فلو قام للثالثة يجلس، ولا يجوز له أن يصلي 4 متصلات من التراويح. ماشي. ما يفعله بعض العوام هذا ليس موافقا للمذهب الشافعي، لأن الشافعي عنده كل تصلى ركعتين ركعتين، وكل ترويحة 4 ركعتين 4 ركعات. خلاص. ونقول من البدع اللي حصلت بقى أيام الإمام مالك وكده، إن أيام مالك كانوا أيام الإمام مالك رضي الله عنه وأرضاه كانوا بيصلوا التراويح 20 ركعة، فيصلوا الترويحة 4 ركعات، فيبقى كم ترويحة؟ 5 ترويحات. فبخلاف بين كل ترويحة وترويحة أي كل 4 ركعات و4 ركعات كانوا يطوفون طوافا كاملا حول الكعبة 7 أشواط. يعني يصلوا 4 ركعات من التراويح ويطوفوا 7 أشواط، وبعدين 4 تانيين و7 أشواط، فيبقى فيه يعمل 4 أشواط. خلاص. 4 طوافات كاملة. ماشي. عشان يجيب 20، وبعدين الشفع والوتر. فكما قال العلماء فغار أهل المدينة من أهل مكة بأنهم بيطوفوا طوافا كاملا عقب 4 ركعات بين كل ترويحة وترويحة. فأهل المدينة أزادوا مكان كل طواف 4 ركعات، فبقت عندهم 20 و16 36 ركعة التراويح بتاعت أهل المدينة. وبعد كده والشفع والوتر يبقى 39، وأهل مكة 23. الإمام مالك نفسه أقر هذا في عصره، ولم ينقل عن أحد الإنكار عليهم، على أهل مكة ولا أهل المدينة، إنهم دول عملوا الطواف ودول زادوا 16 ركعة. حد أنكر؟ ما حدش أنكر. اللي عنده حد أنكر ونقل يجيب، بس من المتأخرين لا اعتبار لي بيهم. أنا قصدي أئمة السنة اللي هم الأئمة ال4 بأتباعهم المجتهدين، أما غير كده لا اعتبار بهم، لأنه إما أن يكون تابع لأحد الأئمة ال4 أو يكون بيدعي الاجتهاد وهو ليس أصلا لم يشم رائحة الاجتهاد. فإذا لما يجي الناس تحدث بعض الأشياء الموافقة للشرع، إنه يقرأ قل هو الله أحد 3 مرات بعد بين الترويحتين أو بين الركعتين والركعتين، أو يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم بين الركعتين، نقول له أنت بدعة ضلالة هتخش النار، ده جهل ده. طب نعمل إيه بقى في أهل المدينة أهل مكة اللي زادوا 4 طوافات بحالهم، دخلوا الطواف بين الصلاة، وأهل المدينة اللي زادوها وخلوها 36، نعمل فيهم إيه؟ دول كلهم كانوا مبتدعة وعلى ضلال، لم يفهموا شيء في السنة. بين أئمة الإسلام في قرون الخير ما كانش فاهمين السنة وكانوا مبتدعة، ونعمة البدعة هذه. احنا عايزين نبقى مبتدعين زيهم. ماشي. إذا نقول لو صلى 4 ركعات جائز. لا برضه قالوا كانوا بيصلوا ركعتين بس بيستريح بين عدوهم، بيصلي ركعتين وركعتين، فاسمها ترويحة. ركعتين ويسلم وركعتين ويسلم، يسميها ترويحة، يعمل طواف بعد الركعتين. ده في أهل مكة. لكن كانوا يسلم من كل ركعتين برضه، لأن هي السنة فيها. ولذلك الشافعي لأنه لم يعهد أن تصلى التراويح إلا ركعتين قال إذا صلاها 4 لم تجزئه، تبطل. عشان كده لم يعهد، لم ينقل، بينما نقل 20 ونقل الاجتماع عليها وكل ده. طيب. وهي 20 ركعة يسلم من كل ركعتين، وصفة نفس الصلاة كصفة باقي الصلوات على ما تقدم بيانه، يعني ما فيهاش لا ركوع زيادة ولا شيء زائد يعني. ويجيء فيها جميع الأذكار المتقدمة كدعاء الافتتاح واستكمال الأذكار الباقية، أي اللي هي الأذكار في الركوع والسجود وما إلى ذلك والرفع من الركوع، واستيفاء التشهد أي التشهد الكامل عقب كل ركعتين، والدعاء بعده أي بعد التشهد قبل السلام، وغير ذلك مما تقدم أي من الصلاة العادية سواء الفريضة أو النافلة، لأن أحكام الفريضة والنافلة هي خلاص. وهنا أحكام التراويح كأحكام الفريضة والنافلة. وهذا وإن كان ظاهرا معروفا فإنما نبهت عليه لتساهل أكثر الناس فيه وحذفهم أكثر الأذكار، والصواب ما سبق. ولعل هنا الإمام يشير إلى كان في هي يمكن هنا في الأزهر كان يقول إيه، يقرأ الفاتحة ويقول الرحمن الله أكبر ويقوم راكع، فلعله يشير لهذا بقى تساهل الناس في كده، لدرجة أن بعض العلماء قال لا تكون الركعة في رمضان في أقل من 10 آيات، لا يقرأ أقل من 10 ركعات في قيام رمضان. لكن التساهل حسب بقى حال الناس يجوز، واللي بيصلي 8 جائز،
اللي بيصلي 8 ركعات جائز، لكن ما اتاش بالكمال. الكمال 20. هو اتى بجزء من الكمال، لكن لم ياتي بالكمال الوارد في السنه الذي اعتبره وفهمه الائمه الاربعه باتباعهم. بركز عشان البدع بتاعت الناس. والصواب ما سبق انه ياتي بالاذكار كلها. واما القراءه فالمختار الذي قاله الاكثرون واطبق الناس على العمل به ان يقرا الختمه بكمالها في التراويح في جميع الشهر. ده الافضل اللي فيه رفق وما فيهوش تطويل. فيقرأ في كل ليلة نحو جزء من 30. ويستحب أن يرتل القراءة ويبينها، وليحذر من التطويل عليهم بقراءة أكثر من جزء. لكن كانوا في أهل مكة في قرون الخير في عهد الصحابة كانوا يقولون يقرأ بالليلة بالبقرة، والبقرة جزئين ونص. ورد ذلك أنه كانوا يقرؤون في تراويح رمضان الصحابة بالبقرة في ليلة. فحسب حال الناس، يعني ممكن الناس كمان ما تقدرش الجزء، حسب حال الناس. فكل ما لذلك اختلاف المساجد جائز. واحد بيقيم بجزء، واحد بيقيم بنص جزء، واحد بيقيم بربعين الليل كله 8، واحد بيقيم 8، واحد بيقيم 20. حسب سيب كل حد على ايه اللي يعجبك انت، روح يصلي معاه، لكن كلهم ان شاء الله على خير. لا ده يبدع ده، ولا ده يفسق ده، ولا ده يقول ده غلطان، ولا بتاع، كله صحيح. خلاص. نعم ونعم بالله. أما القراءة فالمختار الذي قاله الأكثرون وأطبق الناس على العمل به. هنا إطباق الناس على العمل، القاعدة اللي احنا بنقرأها بعد العشاء: ما رآه العادة محكمة، ما رآه المسلمون حسنا فهو عند الله حسن. وأطبق الناس على العمل به أن يقرأ الختمة بكمالها في التراويح في جميع الشهر. ده غير قيام الليل بقى، عشان كده بينبه على التراويح غير قيام الليل. ممكن يعمل ختمتين في قيام الليل أو ختمة تانية في قيام الليل. فيقرأ في كل ليلة نحو جزء من 30. ليه قال لك نحو جزء؟ حد يقرأ التبيان معايا أو قرأ كتابة القراءة أو قراءة الإمام هيفهم على طول. ليه قال نحو جزء ما قالش جزء؟ عشان ما يقفش على رؤوس الأجزاء مع عدم تمام المعنى، لا يكمل شوية أو يقف قبله عند تمام المعنى، كما نص ان قالوا ايه ان العبرة بمراعاة المعنى في الوقف والركوع يعني. ويستحب ان يرتل القراءة ويبينها، ما تكونش هزرمة لا، بالراحة زي سبحان ربي العظيم، لا هي سبحان ربي العظيم، اقولها كده خليها تبقى الحروف كلها مكتملة، فده اسمه هزرمة، وهذا لا يصح. فيقرأ في كل ليلة نحو جزء من 30. ويستحب أن يرتل القراءة ويبينها، وليحذر من التطويل عليهم بالقراءة أكثر من جزء عشان ما ينفرهمش. وليحذر كل الحذر مما اعتاده جهلة أئمة كثير من المساجد من قراءة سورة الأنعام بكمالها في الركعة الأخيرة في الليلة 7 من شهر رمضان. بدعة دي بدعة لأنها لم ترد بحديث، فالتخصيص ونية البدعية فيها والتطويل على خلاف العكس ده كله دي مخالفات. لو اعتقد أن الرسول فعلها والرسول لم يفعلها فدي بدعة لوحدها. اعتقاد شيء لم يفعله الرسول صلى الله عليه وسلم أن الرسول فعله دي بدعة، لكن مش بدعة كبيرة من الكبائر نعلمه جهل، نقول له لم يثبت بالحديث الصحيح ولا بالضعيف. هي سورة الأنعام دي لم تثبت لا بضعيف ولا بصحيح. خلاص. يقول وليحذر كل الحذر مما اعتاده جهلة أئمة كثير من المساجد من قراءة سورة الأنعام بكمالها في الركعة الأخيرة، أي في الوتر أو في الركعة الأخيرة من التراويح في الليلة 7 من شهر رمضان، زاعمين أنها نزلت جملة، أي نزلت في تلك الليلة. وهذه بدعة قبيحة وجهالة ظاهرة مشتملة على مفاسد كثيرة سبق بيانها في كتاب تلاوة القرآن. ماشي، وذكر الكلام ده هناك. لكن من البدعية بتاعتها ان بتخصص ركعة بقراءة معينة لم يخصص بها النبي صلى الله عليه وسلم ذلك، الا لو كان عن اجتهاد، ولا مجال للاجتهاد في هذا الامر، لا مناسبة، الا لو قال المناسبة انها نزلت في هذه الليلة. طب ما تقرأها في الاول حيث تطويل مكان التطويل. كان مما ورد من الاحاديث، ورد حديث ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يستفتح صلاته بركعتين خفيفتين ثم يأتي بالركعتين التاليتين
أطول ما يكون، ثم اللتين بعدهما أقل في الطول، أي الأقل في الطول يفضل يقلل في الطول، ها، ويكون أنشط ما يكون في الركعتين الثانيتين، والركعة الأولى خفيفة. فدي عادة قراءته. فأنت لما تيجي تقرأ سورة الأنعام كلها في الركعة الأخيرة، وجيت في الركعات اللي قبل كده كلها قريت حاجات قصيرة، فده تعب الناس، ففيها بدع كثيرة. وهذه بدعة قبيحة وجهالة ظاهرة مشتملة على مفاسد كثيرة سبق بيانها في كتاب تلاوة القرآن. وبهذا نكون قد انتهينا من شرح أذكار صلاة التراويح. وما يقال بين التراويح جائز أو يفعل، خلاص كله جائز طالما أنه تحت عمومات الشرع والذكر والصلاة جائز. واحد بيقول قل هو الله أحد، واحد بيصلي على النبي صلى الله عليه وسلم، في واحد من العلماء، واحد من دعاة العلم بيقول لا دي بدعة ضلالة، فربنا هيدخل الشخص ده كده، خلي عندك عقل يا مسلم، ربنا هيدخل الشخص ده النار عشان قرأه قل هو الله أحد 3 مرات. يا سلام، يا سلام عليك يا أخي. ويستدل بحديث ابن عمر، إن ابن عمر واحد عطس عنده فقال الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، فقال ما هكذا علمنا الرسول صلى الله عليه وسلم، إنما علمنا أن نقول الحمد لله رب العالمين. طيب انت عرفت الحديث ده كده كويس ومجبتش اسناده ايها المدعي، معلش انا في الحاجات دي العلم ما فيهوش واحنا مع الحق. طب ابن القيم قال يستحب الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بعد الحمد في العطاس، من ضمن كده ايه الصيغ الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، وذكر ذلك بالاسناد عن احد ائمة الاسلام الكبار. قال له من ابن القيم له كتاب في الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم جلاء الافهام، في كتاب جلاء الأفهام أظن في الصيغة 29 أو الباب 29 ويستحب الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بعد الحمد في العطاس، ذكره فلان بس أنا ما ناسي اسم العالم، عالم من كبار، مش عارف إسحاق بن راهويه ولا مين، حد من كبار العلماء. طب ما هو أنت جبت دليل وغاب عنك دليل تاني، طب ما ترد على دول. وابن القيم كان مبتدع أما يذكر ذلك في كتاب جلاء الأفهام في الصلاة والسلام على خير الأنام، وأيضا وشيخ ابن القيم اللي نقل عنه ذلك واستحب. العلم واسع، فلا تقيد الناس بما عندك ولا تبدع الناس. أول تكفير التبديع، يبدعوا وبعدين يكفروا وبعدين يستحل الدم ويبقى خوارج بعد كده، ما هو ده تطوير كده بيحصل كده. في حاجة أسئلة قبل ما ننتقل؟ طيب، باب أذكار صلاة الحاجة. الله. روينا في كتابي الترمذي وابن ماجة عن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كانت له حاجة إلى الله تعالى أو إلى أحد من بني آدم فليتوضأ فليحسن الوضوء ثم ليصلي ركعتين ثم ليثني على الله عز وجل وليصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ثم ليقل لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. قال الترمذي في إسناده مقال. قلت ويستحب أن يدعو بدعاء الكرب اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار كما قدمناه أي عن سيدنا أنس عن الصحيحين فيهما أن سيدنا أنس كان يقول إن كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر من أن يدعو اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقال أنس وقال الراوي عن أنس فكان أنس إذا أراد أن يدعو بدعاء إذا أراد أن يدعو بدعوة دعا بهذه الدعوة فقط، وإذا أراد أن يدعو بدعاء جعل هذه الدعوة ضمن ذلك الدعاء كما ورد أو كما ورد عنه. ماشي. روينا في كتابي الترمذي وابن ماجه عن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله تعالى عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كانت له حاجة إلى الله تعالى أو إلى أحد من بني آدم فليتوضأ فليحسن الوضوء ثم ليصلي ركعتين ثم ليثني على الله عز وجل. قلنا الثناء حمدني يا رب حمدني عبدي أثنى علي عبدي مجدني عبدي، تقول بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة الرحمن الرحيم مالك يوم الدين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
وليصلي على النبي صلى الله عليه وسلم، ثم ليقل لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين، أسألك موجبات رحمتك، أي الأشياء التي تجب لي الرحمة مما توفقني له من الأعمال والأقوال والأفعال، وعزائم مغفرتك، أي الأشياء التي تكون فيها العزيمة على أن تغفر لي ذنوبي فتوفقني له، والغنيمة من كل بر، أن يكون كل بر لي أحصله وأغنمه، والسلامة من كل إثم، أن أبرأ وأسلم من كل الآثام، لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. دايما أما تطلب حاجة اطلبها بأن يكون فيها رضا الله تعالى، ما تطلبش بالإلحاح إلا يكون ألح، لكن اجعلها فيها رضا، اطلب منها يا رب اجعل هذه الحاجة في رضاك، إن كان فيها رضاك فيسرها لي، ولا تطلب ما هو هواك الشخصي فقد يعطيك الله الشيء وليس فيه رضاه سبحانه وتعالى، ينتج عنه إثم، ينتج عنه صفات قبيحة أو أفعال قبيحة أو ما إلى ذلك. إلا قضيتها هي لك رضا، إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. قال الترمذي في إسناده مقال، قلت ويستحب أن يدعو بدعاء الكرب، اللهم وهو اللهم آتنا في الدنيا حسنة، دعاء الكرب اللي هو إيه؟ يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم ويدعو بدعاء الكرب، ويدعو إيه؟ اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، لما قدمناه عن الصحيحين فيهما، وذكرنا قصة أنس. وروينا في كتاب الترمذي وابن ماجه عن عثمان بن حنيف رضي الله عنه أن رجلا ضرير البصر أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال ادعو الله تعالى أن يعافيني، قال إن شئت دعوت وإن شئت صبرت فهو خير لك، قال فادعه، فأمره أن يتوضأ فيحسن وضوءه ويدعو بهذا الدعاء، اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة صلى الله عليه وسلم، يا محمد إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي، اللهم شفعه فيه. قال الترمذي حديث حسن صحيح. طيب قبل ندخل على التسبيح، هذا الحديث فيه توسل بالنبي صلى الله عليه وسلم، أسألك وأتوجه إليك، أي أتوسل إليك، اللهم إنا كنا نتوسل بنبيك والآن نتوسل بعد نبيك، قول سيدنا عمر. فهذا الدعاء فيه توسل بالنبي صلى الله عليه وسلم. يعني أنا أريد بس أن أنا أشير إلى نقط في هذا الدعاء. بعض العلماء من السلف أنكر التوسل مطلقا، هو عالم، ما أقدرش أنكر أنه مش عالم بل علماء، واتبعوا كثير على ذلك. الإمام ابن تيمية رضي الله عنه هو أنكر ذلك وقال ما فيش توسل مطلقا، وإنما يتوسل بالعمل الصالح بس وبالرجل الصالح في حياته. بقى العمل الصالح والرجل الصالح في حياته أفضل من النبي إن أنا أتوسل به؟ هنقول أدلة عقلية ونقلية. قالوا لا، ده توسل بالعباس بعد انتقال النبي صلى الله عليه وسلم. طب ولما ندل؟ ده لا يدل على عدم جواز التوسل، بل يدل على جواز التوسل بغيره، فأنت بغير النبي. ولذلك الإمام الشوكاني لما عمل الرسالة بتاعته قال إيه؟ ثبت التوسل بالنبي حيا، وثبت التوسل بالنبي منتقلا، وثبت التوسل بالصالحين أحياء، فيقاس عليهم التوسل بالصالحين أموات بعد انتقالهم. يبقى القياس في إيه؟ مسألة واحدة بس. الشوكاني مؤلف رسالة في هذا الموضوع، مش رسالة، في كتاب اسمه تحفة الذاكرين بشرح الحصن الحصين، ده لابن الجزري. فابن الجزري أيضا من الأئمة الذين أجازوا التوسل. أولا أجاز التوسل مين؟ ابن ماجه والترمذي والبيهقي والنسائي في كتبه، و 18 عالم أنا عملت فيها رسالة دي لوحدها. فالمهم إن أنا إيه الرسالة دول أجازوهم بإيه؟ يعني مثلا الإمام ابن ماجه يقول إيه؟ باب دعاء الإجابة. يقول إيه؟ أولا كتاب جايب في ترتيب الصلوات النوافل، فجايب إيه؟ صلاة التسبيح، وبعدين باب دعاء الإجابة، وجاب دعاء الأعمى في باب صلاة الحاجة أو صلاة دعاء الإجابة، وجاب الحديث بتاع الأعمى ضمن الصلوات.
الامام ابن تيميه فهم اراد ان يستدل لنفسه، ما احنا ننصف الحق لا مانع، امام عظيم ولا حرج. الامام ابن تيميه ما نقل عنه في تحفه الاحوذيه انه قال هذا الحديث ورد في دلائل النبوه فقط، في كتب دلائل النبوه، وسكت. بس الحديث مش موجود في دلائل النبوه، ما موجود في كتب السنه، في الترمذي وابن ماجه والنسائي وعمل اليوم والليله للنسائي، ومختصر عمل اليوم والليله للنسائي، والدعاء للبيهقي، والدعوات الكبير للبيهقي، والنووي وهو ذكره فين؟ في صلاه الحاجه. واضح؟ فال 18 موضع مذكور فيه في كتب السنه هذا الحديث في باب الدعوات، لدرجه الامام صاحب الاحكام الكبرى الامام الاشبيلي يقول يقول باب الدعاء للدخول على الحاكم، اما يجي يدخل على الحاكم يقول الدعاء ده، لان ده استخدمه مين؟ سيدنا عثمان بن حنيف مع الرجل الذي كان اذا اتى الى باب عثمان منعوه. فحديث الاعمى هذا مشهور بانه حديث الاعمى، بعضهم حاول يضعفه، لكن ائمه العلماء صححوه، وله ما يقرب من مروي في 18 موضع من كتب السنه. قد يكون الامام النووي يعني احد المواضع اللي انا ذكرتها، لكن هو مروي بالاسناد المباشر على طرق كثيره، ومره في اختلاف في الروايات، اللهم اني اسالك واتوجه اليك بنبيك، ومره بنبيي، ومره ائت الميضأة وتوضأ وصلي ركعتين ثم قل. يعني الراجل هيقول عند الميضأة هناك، يعني ما جاش للنبي وقال في نداء يا محمد في الحديث، يقول يا محمد اني توجهت بك الى ربي. قال هذا استغاثه شركيه. طب ودول الراجل كان قالها في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، راح الميضاء وتوضأ هناك وقال الدعاء، في روايه انه توضأ، وفي روايه انه صلى ركعتين بعد الوضوء. يعني ان النبي صلى الله عليه وسلم قال له توضأ واحسن الوضوء ثم قل، وفي روايه ثم صلي ركعتين، يعني روايات كتير مختلفه وفيها كلها يا محمد اني متوجه بك الى ربي. ما سالش سيدنا الرسول صلى الله عليه وسلم، سال الله اني متوجه بك الى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي، اللهم اقضي حاجتي وشفع سيدي محمد فيه. اني توجهت بك الى ربي في حاجتي لتقضى لي، اللهم فشفعه في روايه الثانيه يقول اللهم اقضي حاجتي. جمع الروايات اللهم اقضي حاجتي، يعني سال ربنا، ما سالش سيدنا الرسول صلى الله عليه وسلم. ثانيا يقترن هذا بمعنى اخر، وهو معنى في واحد ثبت عن صحابي واحد بس انه قال في التشهد فلما انتقل النبي صلى الله عليه وسلم قالوا يقول السلام على النبي. مين من علماء الامه الائمه الاربعه واتباعهم اهل السنه قال لك انك تقول في التشهد اللهم صل على النبي؟ كانت غايبه عنهم كلهم، وكلهم كانوا في ضلال، كله بيقول السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته. وقالوا حتى استنبطوا عند الشافعيه قاعده، اذا خطبت غير النبي صلى الله عليه وسلم او الله في صلاتك بطلت، واذا خطبت النبي او الله في صلاتك صحت. اللهم، ما انت بتساله مباشره اهو، وبعدين تقول السلام عليك ايها النبي، خلاص عليك يبقى مخاطبه، كاف الخطاب، خلاص. واذا خطبت غيره بطلت صلاتك. يعني واحد قال لك عطست انت قلت الحمد لله فليرحمك الله، فقلت له يهديكم الله يصلح بالكم، بطلت صلاتك. لكن يقول اذا كلمته بضمائر الغائب صحت صلاتك، قلت يهديه الله ويصلح باله، صحت الصلاه. لكن لو خاطبت غير النبي وغير الله تعالى في صلاتك بطلت الصلاه. فعايزين يلفوا النصوص. الراجل راح فين؟ راح الميضاء ودعا الدعاء هناك، وهو في الميضاء او بعد ما صلى ركعتين ما جاش عند الرسول صلى الله عليه وسلم وقال يا محمد، ده وهو هناك قال يا محمد، خلاص، بعيد عن سيدنا الرسول صلى الله عليه وسلم، خلاص. وهو بيبلغ عليه الصلاه والسلام، يبلغه الملائكه باعمال امته، خلاص، باذن من الله تعالى، اراد ان يعلمه المولى عز وجل خصوصيه له صلى الله عليه وسلم. فالإمام ابن تيمية يقول إن هذا الحديث ورد في دلائل النبوة، ولكن الأبواب التي ذكرت أنها في صلاة الحاجة. كتاب الدعوات باب منه في الترمذي كده، كتاب الدعوات، وجاب أدعية كتير وبعد كده قال باب منه وذكر الحديث ده من ضمن الدعوات، مش من ضمن معجزات دلائل النبوة، واضح. وأيضا فعل ذلك أيضا كل الأئمة ذكروا في باب صلاة الحاجة، إنك تفعله في صلاة الحاجة. والنووي باب أذكار صلاة الحاجة، وراح جايب دعاء الأعمى، هيجيب شيء في شرك وإنه غير معمول به في الكتاب؟ لا، هو عند أهل السنة ده معمول به بس بنصه. مش هقول لك بقى توسل بحاجة تانية، لو خدت النص ده وتوسلت بيه تبقى أنت ممتثل للسنة. أيوه ممتثل للسنة، خلاص. رايح، مش هنطول في البحث في هذا الأمر، وإحنا قرأنا الحديث وشرحناه، خلاص.
ونقف عند هذا الباب ونقرأ المرة القادمة باب أذكار صلاة التسبيح. والله تعالى أعلى وأعلم وعز وأجل، وصلي اللهم على سيدنا محمد عبدك